موضوع الشخير هو موضوع شائع جدا وله تأثيرات سلبية كثير كبيرة. أهمها هو انقطاع التنفس أثناء النوم. هلا طبعا في فرق بين إني بس الشخير هو عبارة عن صوت أو جريان هواء ضمن مجال ضيق، وفي فرق بين إن يكون انقطاع تنفس. انقطاع تنفس معناته إن المريض عم يوقف نفسه توقف حقيقي أكثر من 10 ثواني أثناء النوم، وهذا له مشاكل كثير كبيرة على القلب وعلى جريان الدم وتوزع الدم على الدماغ، وممكن يعمل ارتفاع في الضغط الرئوي، ممكن يعمل مشاكل للمريض نفسية. أحيانا في حتى ذكرت إن حوادث سير فضاحية، نعاس بيأثر على عمله وبيأثر على نفسيته. فالموضوع مش بسيط. طبعا التفريق بيناتهم في اختبارات معينة، في استقصاءات نقدر نفرق بينهم، إنه هو فقط شخير عبارة عن صوت فقط من دون أي انقطاع تنفس، أو في انقطاع تنفس حقيقي. نعم. طبعا أيضا يستخدم الطبيب عادة الأدوات المساعدة والوسائل المساعدة المتاحة بين يديه لتوضيح مثل هذه المشكلة، وحتى في بعض الأحيان يلجأ إلى الرسم، يلجأ إلى حتى اليوتيوب أو حتى وسائل أخرى ليوضح للمريض يعني أين تكمن المشكلة وفعلا خطورة هذه المشكلة إن أهملناها. طالما أن هذه المشكلة سواء كنا نتكلم عن الشخير أو انقطاع التنفس أثناء النوم أو حتى انسداد الأنف أو حتى الالتهابات المتكررة في الأذن وغير ذلك وفي البلعوم، كل هذه الأمور طالما أنها قابلة للوقاية، طالما أنها قابلة للتشخيص، طالما أنها قابلة للعلاج، فلماذا نتأخر أو لماذا لا نطرح الكثير من الأسئلة؟ والطبيب الحكيم هو من يشجع المريض على طرح الأسئلة والمزيد من الأسئلة حتى يدرك المريض الحالة التي يعاني منها أو الحالة الموجودة لديه. دكتور حاتم. تماما مثل ما ذكرت حضرتك. مثلا أنا بيجيني مريض بشكاية انسداد بالأنف أو شخير أو انقطاع، هو ما بيذكر طبعا انقطاع النفس نكتشفه مع القصة يعني. بعمل الاستقصاءات اللازمة، بعمل له منظار أنف، أحيانا بطلب أشعة. بعد الفحص الدقيق بحدد تماما فين المشكلة وبشرح على المريض. مثل ما قلت حضرتك أحيانا بفتح مثلا صورة على الكمبيوتر بقول له بالضبط. مثلا أحيانا بيكون المريض عنده كذا نقطة انسدادية، أحيانا بيكون الانسداد موجود في الأنف وفي البلعوم، وأحيانا حتى يعني حتى لو احتمال قليل بيكون على مستوى الحنجرة. بحدد المشكلة للمريض وبقول له شو هي طرق العلاج المتاحة، اللي هي بتبدأ عادة بالعلاج الدوائي عن طريق بخاخات أنف أو أدوية بسيطة، وتنتهي في العلاج الجراحي. نعم.